أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। मुहतरम सामईन, आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 36 और आयत नंबर 27। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब, ज़ाद को ऊपर पढ़ेंगे, अन यज़रिब मसलन मा बअूज़तन, ज़ाद को ऊपर पढ़ेंगे, बअूज़तन फमा फ़ौक़हा, क़ाफ़ को ऊपर पढ़ेंगे, फमा फ़ौक़हा। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बअूज़तन फमा फ़ौक़हा فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، من ربهم। فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك هم الخاسرون.
أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.